بعد الجائحة هذه تاع كورونا، والحمد لله على كل حال. كي فتحوا لنا السوق، كيما راك تشوف الناس راها في حماس كبير، حماس كبير، لانها متشوقة للسوق وعندها مده. لا لا، هذا عمي الزاوي، عمي الزاوي هذا راه انسان طيب، راه يوريكم العرض تاع العرض تاع. انت اخير تشوف البطاطا هاي كيف الدنيا راهي قايمه، ان شاء الله الحمد لله. ورانا فرحانين بزاف، وهذه هي ان شاء الله، وعلى جميع الامة الاسلامية والعالم باسره. الفليكسي الفليكسي 3 ب10 واحدة بوليس. فرحي فرحي فرحي.